Milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur. Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar. ضليت نتابعها من الساعة 12 ليلا لل7 صباحا، ولما الناس هجموا على الدبابات الشعب التركي نمت، اطمنت على أردوغان. صراحة نحن من الدقائق الأولى عشنا مع الحدث دقيقة بدقيقة، والشعب كله اللي طلع مع أردوغان.